هذه هي ليمونة. اليوم ان شاء الله رايحين نجربوها مع بعض بطريقه بزاف سهله، والنتيجه ولا اروع. راح تجينا بزاف خفيفه ومقطنه، وعلى بالي اذا جربتوا هذه الطريقه راح تعتمدوها وتنسوا كامل الوصفات اللي جربتوهم. في الريسيبيون راح نحط كأس حليب دافئ ما يعادل 220 مليلتر، ونضيف ثلث الكأس زبدة أو مارغرين اللي تكون دايبة وباردة وزن 50 غرام، و3 مغارف كبار سكر عادي. ونضيف أيضا مغرف كبيرة تاع خميرة فورية ولا خميرة الخبز اللي تكون مملوءة جيدا، ورايحة نخلط هاد المكونات كامل بالفوي حتى يتجانسوا. من بعد راح نغطي على الخليط تاعي ونخليه حتى تتفاعل الخميرة مدة 4 دقائق حتى 5. بعد ما تفاعلت الخميره تاعي راح نجي هنايا ونضيف مبشور حبه ليمون اللي تكون كبيره، وكما تقدروا ايضا تعملوا الفانيليا، لكن انا ننصحكم انكم تعملوا ليمون. نضيف حبه بيض تكون هي ايضا بدرجه حراره المطبخ، وراح نخلط الكل مع بعض جيدا غير بالفوي هكذا. ومن بعد راح نضيف 500 غرام فارينه. راح تجيكم البنات 4 كيسان بالكاس اللي عبرنا به الحليب، يعني الكاس اللي يرفد 220 مليلتر. ونضيف ايضا مغرف صغيره تكون معمره مليح ملح، ونخلط الكل مع بعض. هنايا راح نحي الفوي ونبدا نجمع العجينه تاعي بيديا. هنايا البنات رايحين تحصلوا على عجينه تكون طريه وتلصق في اليد، يعني هذا هو القوام المطلوب هكذا باش تجينا لامونه تاعنا خفيفه وما تجيش معجنه. من بعد راح نحي العجينه تاعي من الريسيبيون، ورايح نرش لو بلون دو طرافاي تاعي بالفارينه ونبدا نعجنها مده 7 دقائق. وهنا اللي تحب تعجنها في البيتخان راح يكون احسن، يعني كل من نعجنوها مليح كل من راح نحصلوا على نتيجه احسن هكذا، حتى نتحصلوا على عجينه تكون ملساء وطريه يعني تلصق في اليد. ونلوزها ورايحه نرش شويه الوعاء تاعي بالفارينه، ونحط العجينه ونزيد نغبرها من الفوق بالفارينه، ورايحه نغطي عليها ونحطها في مكان دافئ حتى يتضاعف حجمها. وفي هذا الوقت رايحين نروحوا نحضروا كريمه بذوق النوازات من اروع ما يكون. واش نحتاج هنايا؟ في كاسروله رايحه نحط 2 كيسان تاع الحليب، يعني عملت 440 مليلتر، و2 مغارف كبار تاع مايزينا ولا نشاء الذره اللي يكونوا معمرين مليح. نخلطوا الكل مع بعض حتى نتاكدوا انه النشا تاعنا داب في هذاك الحليب، ونديها فوق نار اللي تكون متوسطه. هنايا مع التحريك المستمر بعد ما يبدا يغلي الخليط تاعكم تهديو عليه النار وتبقاو تخلطوا فيه حتى تحصلوا على كريمه اللي تكون عاقده. ومباشره راح نفرغها في وعاء ولا في ريسيبيون، ونغطي الكريمه تاعي بلو بابي هكذا، ولازم هذاك البابي يلامس الوجه باش ما تربيش عندنا الكريمه هذه القشره. ونخليها بتجي، ومن بعد راح ندخلها للثلاجه حتى تبرد تماما. نرجع العجينه تاعي بعد ما تضاعف حجمها، رايحه نديغازيها ونحطها فوق طاوله العمل، نخرج منها كامل هذاك الهواء ونعملها كره، ورايحه نقسم هذه الكره على 4. وشوفوا معايا كيفاش العجينه تاعنا خفيفه. نقسمها على 4 لازم يكونوا متساويين هكذا باش يجيونا كامل الحبات متساويين. من بعد رايحه نلوزهم ونحطهم في صينيه الفرن اللي كنت فرشتها بورق الطهي. بعد ما كملت كامل لوزتهم، ومباشره راح نروح نبدا نفتحهم ونزيد نغطيهم بطرشونه، ورايحه نخليهم حتى يزيد يتضاعف حجمهم. هنايا خلوهم حوالي 30 دقيقه، ورايحه ندهن الوجه تاع لامونه تاعي بصفار حبه بيض، ضفت لها شويه قهوه هكذا باش يعطيها هذاك اللون شباب. ومباشره راح ندخلهم للفرن على 180 درجه، والفرن تاعي شعلت له من التحت ومن الفوق. وبعد ما وجدت لامونه تاعي وخليتها بردت تماما، هاي ليكم البنات النتيجه. شوفوا كيفاش جاو، بصراحه جاو هايلين، يجيو بزاف خفاف. ونروح مباشره راح نجيب هنايا الكريمه بعد ما بردت تماما، لازم تكون بارده. راح نضيف لها 3 مغارف كبار تاع لا شونتيي، ونضيف 2 مغارف كبار يكونوا معمرين مليح تاع لا باطا تارتيني نوازات، ورايحه نضرب الكل مع بعض حتى يتضاعف حجمهم ونتحصلوا على كريمه خفيفه ونقدروا نشكلوها. ونحطها في بوش ونجبدها بجيه، ونجي نقطع لامونه تاعي هنايا على 2 ونحشيها بالكريمه تاع نوازات. وكان لمسه اخيره راح نجيب هنايا شويه عسيله ولا ناباج ولا لا كونفيتور، يعني واش كان متوفر عندكم، ندهن به وجه ليمونه، ورايحه نزينها بلوز ايفيلي كيما تقدروا تغبروها غير بالسكر الناعم. وانتيا تحصلتي على اروع ليمونه. على بالي اذا جربتوا هذه الوصفه رايحين تعتمدوها وتنساو كيما قلت لكم كامل الوصفات اللي جربتوها.